أصدر The Amazing Digital Circus للتو الحلقة الأولى على قناة إجليتش على اليوتيوب، وأنتم تعرفون ماذا حصل. وإذا كنت من محبي طائرات القتل بدون طيار ولم تشاهد بعد، فمن المحتمل أنك ستستمتع بها كثيرا، ويجب عليك التحقق منها. يدور العرض بالطبع حول 6 أشخاص ينتهي بهم الأمر محاصرين في عالم الذكاء الاصطناعي، حيث يتم التحكم في حياتهم بواسطة الذكاء الاصطناعي الذي يدير البرنامج المعروف باسم كاين. في الإعلانات التشويقية المبكرة بدأ كاين وكأنه الشرير المطلق للمسلسل، حيث حاصر البشر في هذا العالم وقام بتعذيبهم دون قصد بألعابه، مثل رمي السكاكين على الشخصية الرئيسية بومبي. ومع ذلك فإن هذه الحلقة الأولى ترسم صورة مختلفة تماما، حيث ربما يكون كين هو بطل القصة وهو يحاول مساعدة البشر. دعونا نوضح سبب ذلك، بالإضافة إلى النهاية الدرامية وما يوجد في نهاية الفراغ الرقمي وما يقال عنه العالم. جاءت بومبي من السيرك الرقمي المذهل، وتم افتتاح بأسلوب رسوميات ألعاب الكمبيوتر المدرسية القديمة قبل الانتقال إلى الأبعاد الثلاثية الجميلة. لقد تم استخدام هذه الرسومات المدرسية القديمة، أمرا تم التلميح إليه في الكثير من المواد الترويجية للعرض، والتي شبهت عالم السيرك الرقمي بلعبة الكمبيوتر للأطفال كيد بيكس. في هذا الجزء الافتتاحي يتم تقديم جميع الشخصيات كأشخاص منتظمين في السيرك قبل أن تظهر بومبي فجأة في منتصف كل شيء، مما يفسد الأمر بالفعل. هنا نتعرف بسرعة على الشخصيات مرة أخرى، هذه المرة هم شخصيات أكثر تشاؤما وحقيقية. توضح بوميني إنها ظهرت هنا فجأة بعد أن وضعت سماعة الرأس للواقع الافتراضي. تميز سماعة الواقع الافتراضي هذه بأنها مكثفة للغاية، لدرجة أنها تستطيع حتى محاكاة مشاعر الأكل، كما سنتعلم لاحقا. وفي هذا العالم الرقمي لا تستطيع بوميني التحكم في جسدها الحقيقي لإزالة تلك السماعة. بعد وضع بومني بين الجمهور مطلعا على ما يحدث، يقوم كين بإعداد نوع من المهام بأسلوب ألعاب الفيديو ليقضوا يومهم فيه، والتي تتضمن أشياء صغيرة تسمى العيون المتوهجة، والتي تسرق بسرعة أحد الألعاب الخاصة بالسيرك الرقمي زوبل. يذهب كين بمفرده للاسترخاء مع ذكاء اصطناعي آخر يطلق عليه مساعده الفقاعة، لكن بوميني لا يريد اللعب هذه اللعبة، أنها تعتقد أنها رأت باب خروج حولها، وتعتقد أن ذلك قد يؤدي إلى طريق للخروج من السيرك الرقمي. في بداية الحلقة أظهر كين بوميني كل ما تمكن كين من إنشائه، بدأ من السيرك الداخلي وحتى الأرضية الخارجية التي يحكمها القمر والشمس، ثم الفراغ الفارغ الموجود خلفه، والذي يبدو أنه أكثر قابلية للبرمجة. ولا تعرف بوميني إلى أين قد يتجه هذا الخروج، ولكنها تبدو عازمة على إيجاد مخرج، كما يفعل أغلب القادمين الجدد عند وصولهم لأول مرة. عند اصطحاب بوميني إلى غرفهم توقفوا للإطمئنان على كوفومو المهرج الذي لم يحضر أبدا في الاعتمادات الافتتاحية الصباحية التي يفعلونها. وعندما ينفتح باب غرفته نرى الجدران إنها مغطاة بكتابة جنونية عن محاولة العثور على المخرج، لكن بدلا من المهرج نرى وحشا رهيبا في مكانه. هذا هو كوفوميني، لكنه تم تجريده، وبحسب الآخرين فإن الشخصيات هم بشر محاصرون في أجساد رقمية يحكمها الذكاء الاصطناعي. ولكن مع مرور الوقت يبدو أن هؤلاء البشر يفقدون أحاسيسهم بذواتهم ويصبحون مجردين رقميين، مما يتسبب في انفجار أشكالهم الرقمية خارج الشكل وتكسر عقولهم معها. أثناء تواجدهم في اللعبة لا يتعين على الشخصيات أيضا النوم فعليا، لذلك يبدو أنهم متصلون باللعبة من خلال ما هو أكثر بكثير من مجرد سماعة الرأس بسيطة للواقع الافتراضي يتم وضعها أمام أعينهم.
ولهذا السبب فإن الوقت لا نهاية له، وليست هنالك حاجة أبدا إلى الراحة الحقيقية في السيرك الرقمي، وهو أمر رائع عندما تكون متصلا مؤقتا بأجهزة الكمبيوتر لألعاب اللعبة، ولكن ليس شيئا كان من المفترض أن يختبره العقل البشري بشكل مستمر. وبالتالي يبدو أن كين يعرف أنه ليس من المفترض أن يظل البشر محاصرين على مدة طويلة في ذلك البعد، ولكن يبدو أنه ليس لديه أي طريقة لمساعدتهم فعليا على الخروج قبل أن يبدأ هؤلاء البشر الستة في الظهور. ربما كان معتادا على قدوم الأشخاص للعب لفترات قصيرة ثم المغادرة بمحض إرادتهم، ولكن في مرحلة ما بدأ أن شيئا ما قد تغير، وهنا أدرك كين أن عليه واجبا طويل المدى لمحاولة مساعدة البشر الذين بطريقة ما انغمسوا في اللعبة. للقيام بذلك يركز كين على محاولة محاكاة الحياة البشرية مع الحفاظ على موضوع السيرك وآليات الألعاب الفيديو الخاصة به. تقول الشخصية إنهم لا يحتاجون إلى النوم، ولكن من الجيد أن يكون لديهم وقت للذهاب والتظاهر بالنوم فقط ليكونوا بعيدين عن بعض الأفكار وأفكارهم الخاصة ويكون قادرين على معالجتها، ومن ثم ربما يدخلون في حالة من أقل قدر ممكن من التفكير حتى يبدأ اليوم التالي. يمنحهم هذا إحساسا بالحياة البشرية الطبيعية، وربما يساعدهم في الحفاظ على شكلهم دون التجريد لفترة أطول بكثير مما قد يفعل البشر الأوائل. داخل السيرك كانت هنالك غرفة اتصالات مغطى بالكتابات حول محاولة العثور على المخرج، ويبدو أنه لم يستقل وقته للراحة على الإطلاق، بل التركيز أكثر على قضايا كونه محاصرا هناك، لأنه على ما يبدو لم يكن بحاجة إلى الراحة. لقد اعتقد أنه يمكن التركيز على مهمة إلى ما لا نهاية، ولكن بدلا من أن يستسلم جسده تحطم عقله وأصبح ذلك الوحش المجرد. لا يستفيد كين من الألعاب بالطريقة التي يبدو بها في الإعلانات التشويقية، وبدلا من ذلك من المحتمل أن تكون المهام التي يرسلها فيها هي الألعاب الحقيقية التي كان من المفترض أن يقوم بها برنامجه. أنا متأكد من أنه بمرور الوقت ستصبح الأمور أكثر جنونا وجنونا مع سلوكه، حيث يلمح دائما على قدرته على الاضطراب، لكن في الوقت الحالي يبدو أنه يحاول بصدق أن يبذل قصارى جهده لمساعدة هؤلاء البشر في الحصول على أسعد وجود يمكنهم ذلك بالأشكال التي هم محاصرون فيها. والسؤال الأكبر الذي يثير كل هذا هو كيف تم احتجاز هؤلاء البشر الستة هنا بالضبط كما تم مناقشته بالفعل. يبدو أن عقول الشخصيات محاصرة في اللعبة. أحد الاحتمالات وهو أنهم لا يحتاجون إلى أي نوم، لأن أجسادهم المادية ستكون دائما في حالة راحة وأيا كانت الآلات التي يتم توصيلها بهم. لكن الاحتمال الآخر هو أن سماعة الرأس التي تذكر بومني أنها كانت ترتديها كانت تفحص دماغها لإدخالها في اللعبة الرقمية، وربما يكون وعيها في السيرك الرقمي منفصلا تماما عن جسدها، بغض النظر عن أي من هذه الأمور هو الحال أو أي شيء آخر قد يتم الكشف عن صحته لاحقا. أعتقد أن السبب وراء قيام بومني والآخرين بذلك هو الهروب من عالمهم المادي المحتضر ومحاولة الحصول على حياة جديدة في لعبة فيديو ممتعة بشكل أساسي. هذا هو السبب. بعد أن وعدت إجاثا بأنها لن تتخلى عنها، وجدت باب خروج وقررت الذهاب من خلاله لتضيع في متاهة من الغرف الخلفية للمكاتب في التسعينيات، والتي تربط كل منها مخرجا بآخر. لكن في النهاية تصل بومني إلى غرفة تصيبها بالرعب الوجودي بطبيعة الحال. لا تحتفظ بومني بذاكرة دقيقة عن حياتها قبل دخولها إلى السيرك الرقمي، إنها تتذكر فقط ارتداء سماعة الرأس VR ولا شيء آخر. ومع ذلك هنالك شيء ما في غرفة المكتب هذا يرعب بومني، وهو شيء يعود في نهاية الحلقة أيضا. في اللحظات الأخيرة من القصة تجلس بومني على الطاولة مع الآخرين وتحدق برعب في واقعها
الجديد بعد الخوف الذي عاشه في ذلك المكتب الغريب. تمكنت من الوصول إلى باب الخروج والعثور على الفراغ، وعندما نظرت إلى ما وراء الفراغ رأت شيئا آخرا أرعبها في نهاية الحلقة. تبتعد الكاميرا عن الفراغ وتكشف عن نفس المكتب الذي وجدت بوميني نفسها مجمدة فيه. كان المكتب مألوفا بالنسبة لها لأنه تم تصميمه على غرار المكتب الفعلي، حيث يبدو أن لعبة السيرك الرقمي المذهلة تعمل بمكتب مدرسي قديم وغريب يبدو وكأنه يشغل لعبة كيدي بيكس منخفضة الدقة، على عكس الواقع الافتراضي الذي يديره الذكاء الاصطناعي والذي يمكن للبشر أن يصبحوا محبوسين فيه. المظهر المتهدم للمكتب يجعلني أعتقد أن العالم بأكمله يموتون مع وجود بشر أو مواد تقريبا. أعتقد أن بوميني من بين آخرين اختاروا حقن وعيهم في آلة الواقع الافتراضي الحالية والسماح لها بالعمل على أي مواد قليلة تركتها الكواكب عن طريق مسح ذاكرتها. ربما كانت بوميني والآخرون يأملون أن ينسوا أهوال الكوكب المدمر الذي تركوا وراءهم، وأن يعيشوا بسعادة في لعبة الفيديو الطفولية المفضلة. ومع ذلك فإن هذا يجعل معظمهم يثبتون أنفسهم ويصبحون غير قادرين على الاستمتاع ببساطة بوجودهم هناك، وهذا يمكن أن يؤدي بالطبع إلى التجريد. يبدو أن بوميني هي في الحقيقة الأحداث ليست فقط من بين 6 أو 5 أشخاص، ولكن العديد من الأشخاص بناء على المكان الذي يرمي فيه كين بقايا كونفيم المجرد بالقرب من نهاية الحلقة. هنا يمكن أن نرى الكثير من الوحوش الغريبة والمروعة، مما يشير إلى عدد لا بأس به من الأشخاص قد جاءوا إلى هنا وفقدوا عقولهم تماما قبل أن يضطر كين إلى وضعهم في سجن مظلم. وهذا يمهد الطريق لمسلسل مثير للاهتمام، حيث لا يكون كين هو الشرير، لكن يمثل أكبر عقبة تمنع الشخصيات من اكتشاف الحقيقة، لأنه مبرمج لمنعهم من اكتشافها، ويحاول ببساطة أن يجعل حياتهم لطيفة بقدر الإمكان حتى لو كان لا يفهم تماما كيف يعمل البشر. لكن مع ذلك ما رأيكم أصدقائي؟ اسمحوا لي أن أعرف أفكاركم حول هذا الموضوع الجديد في التعليقات أدناه، ولا تردد في إخباري بأي نظرية أو موضوعات لحلقات قادمة ترغب في أن أغطيها. إلى هنا انتهت حلقة اليوم، ألقاكم في حلقة القادمة إن شاء الله.